الطلبه والطالبات ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. في هذا الفيديو ان شاء الله غندير واحد ليكزيرسيس جينيرال على لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر باش ان شاء الله نختموا هذا الجزء الاول باش ندوزو للجزء الثاني. تمام. دونك هذا ليكزيرسيس دونك كان امبورطون فيه جميع القواعد اللي غنحتاجوها في هذه المعادلات التفاضليه من الدرجه الاولى. Donc, exercice, première question, déterminer la solution générale de l'équation y' plus 3y égale à 0. Donc, la première question, غادي نحددوا الحلول ديال هذه المعادلة التفاضلية من الدرجة الأولى. تمام. La deuxième question, déterminer la solution particulière. Donc, خصنا نحددوا الحلول ديال هذه المعادله التفاضليه، يعني خصنا نحددوا ديك لا كونستانت لامدا لي كونديسيون، يعني الشروط البديهيه اف دو 0 ايكالا 2. دونك هذا ليكزيرسيس جينيرال. فوالا. دونك دروك غادي ندير واحد لا سوليسيون باش نجاوبوا على لا بروميير كيسيون. دونك لا سوليسيون. Voilà, donc la première question, on a y' plus 3y égale 0. Voilà. Donc d'abord, on va نحدد y'. y' égale moins 3y. La solution f de x égale lambda exponentielle moins 3x. مي ما خصناش ديريكتومون نجيو نحطو هاد لا سوليسيون. هاد المرات راه كنوقعو بالاغلب. دونك خصنا ديمونطريو هاد لا سوليسيون باش نفيريفيو هاد لا سوليسيون واش صحيحه او لا غلط. خصنا هو الاول نديرو لا ديمونستراسيون ديالها. nous avons d du y égale y' d du x. دونك ضروري هاد لا ريغل امبورطون. d du y égale شنو هي y'؟ هي moins 3y. كنجي كنعوضها هنايا موان 3 y دي دو اكس. تمام. كنجي هاد y كنجي لهاد الطرف دي دو y سور y ايكال موان 3 دي دو اكس. فوالا. كنأجوتي واحد لانتيغرال. دونك لوغاريتم نيبيريين دو y ايكال موان 3 x بلس اون كونستانت. فوالا. Donc on a ajouté là exponentielle du logarithme népérien du y égale exponentielle du moins 3x plus constante. Voilà. Donc d'abord on va دوزو من هاد المراحل باش نفيريفيو هاد لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون واش صحيحه او لا غلط. تمام. Donc y égale exponentielle de constante fois exponentielle du moins 3x. Voilà. Y égale exponentielle de constante. دائما قلنا إلا عندك exponentielle ديال واحد الكونستانت c'est une constante. وهاد الكونستانت غادي نوضعو واحد لامدا اللي هي constante. Donc lambda exponentielle du moins 3x. Voilà. Donc ضروري خصنا نذكر بعض القواعد راه مهمين. قلنا y شنو هي؟ f 2x و y' هي المشتقة ديال الدالة f' 2x. دونك هادشي راه امبورطون. دونك y غادي نجي نعوض y باش f 2x ايكال لامدا اكسبونونسيال موان 3x. دروكا كنفيريفيو هاد لا سوليسيون واش هي. دونك فوالا. دونك يعني لا سوليسيون ايدونتيك. دونك ما كاينش هنايا سي لا ديفيرونس. دونك يعني اف 2 اكس لامدا هي هادي اكسبونونسيال دو موان 3 اكس. بيان. فوالا. دونك لا سوليسيون راها صحيحه. نمشيو دابا لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون. دونك عطاونا الشروط البدئيه اف دو 0 égale 2. Voilà, donc il y a f de 0 égale à 2. Voilà, donc j'ai كنعوض هنايا f de x. Donc كنجي كنحسب الصورة يعني ليماج. كنحسب ليماج في الزيرو هي لامدا اكسبونونسيال موان 3 في الزيرو
égale lambda exponentielle de 0 égale, donc exponentielle de 0 égale à 1. Donc fois lambda égale lambda. Donc lambda, donc f de 0 égale à lambda. Donc lambda égale 2. Voilà. Donc peut-être lambda, donc غادي نجي نعوضها في هذه la fonction f de x. f de x égale lambda égale à 2 exponentielle moins 3x. Voilà. Voilà, donc il y a l'exercice général à les équations différentielles de premier ordre. Donc il y a plusieurs les questions. ما تنساوش انكم تبارطاجيوهم في الكومنتير. الى عندكم كذلك ملاحظات او لا اي يعني حاجه اللي ما فهمتوهاش حتى هي وضعها في الكومنتير. ما تنساوش انكم تشجعونا اكثر. فوالا بون كوراج.